عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اخواتي، عاملين ايه؟ يلا بينا نعمل سردين تحفة جدا. هتعمليه في اوميجا 3 مفيد جدا اهو. بتنضفيه وبتشيلي راسه كده، بصي نضفيه كده وتشيلي راسه، نضفيه زي الفل. بعد كده بنعمل راس توم كده اهو. بنجهز كده التوم بتاعنا، بعدين بنحط على التوم الملح اهو، حبه كده حلوين. بعد كده بتحطي معانا الكمون اهو، كتري كمون علشان الكمون حلو جدا للاسماك. بحط كمان شويه كركم وكمان شويه كزبره، حلو جدا. بصوا حبايبي، الخلطه بتاعت التوم بتاعنا حطيت عليها عصره ليمونه وحطيت معلقتين زيت، تمام. وهنزل بيها على الخليط السردين بتاعنا اهو، وبقلبه كله. بسم الله ما شاء الله، هتدوقي سردين ولا اروع. اللهم صل على سيدنا محمد. بعد كده هنرصه في الصينيه بتاعتنا اهو. بترتبي بقى كده عشان يبقى شكله متساوي وجميل اهو. بتعملي بقى كله كده راسه من هنا، تمام اوكي. بعد كده بنزل عليه بوحدتين ليمون طماطم سوري، وفلفلايه كده بتعزز الطعم. ممكن واحدة ليمونة كده. قلبي بتحطيه في الفرن من تحت، اول ما تلاقيه كده نشف المية بتاعته، شايفة هو بيستوي اهو. 5 دقايق كده وهرفعهولك على الشواية واوريهولك كمان ازاي بيستوي. حبايب قلبي بصوا، بعد ما طلعته من الفرن وحطيته في الشوايه 5 دقايق بقى لونه كده ومستوي وجميل ازاي. جربي الطريقه دي هتعجبك جدا وهتعجب ولادك وجوزك. وكمان عملت معاه رز ابيض وعملت سلطه كده، دلعي كده سفرتك وحبايبك. وشكرا ليكي وتابعيني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.